السلام عليكم. عندنا سيارة شيفروليه كونكس موديل 2019 ديسيف وتأخر بالتشغيل. كملناها وهسه حاليا تشتغل مضبوط. وحراركم شلون تشتغل. طفي السيارة. هذا شلون اشتغلت بسهولة. شنو سبب العطل اللي لقيناه بالسيارة؟ هذا هو سبب العطل، مضخة منظم ضغط الوقود العالي. هذا السبب. بدلنا قطعة جديدة مكانه. هذا مكان القطعة تجي على السيارة منها على راس هذا الباتري. هذا مكان القطعة. هذا جوا مكان القطعة. ورشة مهدي ناصرية حي شهداء مجاور جامع المحسن.